بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من علماء السلف ومن التابعين مطرف بن عبد الله بن الشخير رحمه الله. أبوه عبد الله بن الشخير من الصحابة الأجلاء رضي الله عنه وأرضاه، وكان أخوه يزيد من التابعين وأخوه هاني. طبعا اختلف فيها في صحابته، والصحيح أنه من التابعين ليس من الصحابة. هذا الرجل له عقل وله عبادة ونسك، تتلمذ على يد عثمان بن عفان رضي الله عنه وعلي بن أبي طالب، واختص بعمران بن حسين رضي الله عنه الصحابي الجليل وغيرهم من الصحابة، لكن كانت ملازمته شديدة لعمران بن حسين. واشتهر بأنه اعتزل فتنة عبد الرحمن الأشعث ولم يحضرها رحمه الله. قال عنه الذهبي رحمه الله: قال عنه الذهبي: الإمام كان رأسا في العلم والعمل، وله جلالة في الإسلام ووقع في النفوس، سيدا كبير القدر، إلى آخر ما ذكره. وذكر ابن عبد البر أنه كان من جلة التابعين العلماء الفضلاء الحلماء. وقال ابن خلكان: كان فقيها ومن أعبد الناس رحمه الله. من تلاميذ مطرف الحسن البصري الإمام المشهور، وأخوه يزيد بن عبد الله بن الشخير، وأبو التياح يزيد بن حميد، وثابت البناني، وقتادة السدوسي، ومحمد بن واسع، وغيرهم. أحاديثه في الكتب التسعة. المقصود أن كلامه كان مما يروى، ولذلك رواه الإمام أحمد في كتابه الزهد، يتعجب من عقله وكلامه وحكمته رحمه الله. من تلك الأقوال التي ذكرت في كتب العلماء، يعني يكون لعلمك الإمام أحمد في كتاب الزهد عقد فصلا في ذكر أقوال وأخبار المطرف، وابن أبي شيبة أيضا كذلك، من شدة عنايتهم بأقواله رحمه الله. من أبرز أقوال قوله: فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. وقوله: ما أوتي أحد أفضل من العقل، وعقول الناس على قدر زمانهم. والله هذا يوحش، عقول الناس على قدر زمانه. وقوله: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. وقوله: إن هذا الموت قد أفسد على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. وقوله: لا تطعم طعامك من لا يستهيه. وقوله، وهذا له تعليق سفيان بن عيينة على هذا الكلام، قوله: لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر، نظرت في العافية فوجدت فيها خير الدنيا والآخرة. وفي هذا دليل يعني من حديث النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك العفو والعافية. المقصود كلامه طويل جدا جدا، لكن أعجبني هذا القول له. كان مطرف يقول لإخوانه وزملائه: إنه إذا كانت لكم حاجة فاكتبوها في رقعة لأقضيها لكم، يعني في ورقة اكتبوا إنكم في حاجة كذا، فإني أكره أن أرى ذل السؤال في وجوهكم. قال الشاعر: لا تحسبن الموت موت البلا، وإنما الموت سؤال الرجال، كلاهما موت ولكن ذا أشد من ذاك لذل السؤال. وهذا كلام عجيب يعني منه، وتصرف غريب ونادر، لأن أصعب الأمور لو تفكرنا، أصعب الأمور على أصحاب النفوس العزيزة سؤال الرجال، خاصة إذا كان في المال. ولا يكاد أصحاب النفوس العزيزة يسألون إلا من ضيق شديد وحاجة ماسة إذا احتاجوا إلى المال. فإذا سألوا ثم قوبلوا بالرفض والمنع، أقول لا تسأل عن حالهم أهل النفوس العزيزة. ولذا كانت فكرة مطرف جميلة، وفيها حفظ ماء الوجه للطرفين. وليتنا نقترح مثل هذا، أن يكون يعني يرسل رسالة الآن، يمكن يرسل رسالة في الجوال، يعني ليست رقعة. المقصود أن مطرف بن عبد الله له كلام طويل وعجيب، ومن أحسن من جمع كلام مطرف وعني به الحقيقة الدكتور علي بن عبد الله الصياح
في كتاب من سير علماء السلف عند الفتن رحمه الله ورضي عنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.